صباح الخير، صباح النور، صباح الورد عليكم اختي. البرد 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 البرد، كاين البرد. كي صبحتوا؟ لاباس؟ مزيان؟ عواشركم مباركه. اليوم اختي زياد وهداية قال لك والو، يلاه شري لنا قصص دايرينهم، داير بحال شكل مكتبه صغيرة في المؤسسه، وقالوا لي يلاه شري لنا شي حاجه. ايوا المهم انا غادا نمشي نشري ليهم شي حاجة ونقول لكم صباحكم مبروك ونهاركم مبروك، وكنموت وكنتسطى عليكم، والله يحفظكم ليا ومع السلامه. زياد اجي خذ شي قصة، تاخذ شي قصة. شو زياد قال لك اليوم باغي ياخذ شي قصة وشي ستيلو كيتمسح. هادو كبار علينا. شي قصة من هنا. الكتابة وسط المدرسة. كيتمسح.